ودعنا اثنين من احسن اللاعبين ب The Victorious، ما المهمة عم تصير اصعب واصعب، مش هين علينا نتركهم، علقنا فيهم وشفناهم عم يضحكوا وعم يبكوا، وبتمنى لهم كل الخير بالمستقبل.